Donc بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. غادي نوري لكم كيف ديروا un tissage des cheveux. درت هنا الراجل وهذه المراة، صح الراجل شعرو مبلاطي et tout. Donc غادي نخدمو بغرزه الحشو المتداخل. الاولى كاع ديروا le tour بال back stitch ولا الغرزه الخلفيه، هي شغل غرزه متواصلة تشبه تاع خياطة من نخيطو في الماشينه. Donc شنديرو؟ راني déjà بديت هنايا باش ندير هذا le trait تاع le bas تاع راسه، يجي خط منكسر، ونبداو نديرو الغرزه تاعنا. ونروحو غير نفدات صغار هكا باش من نجو في دورات ولا عفسه هكا. تولي تبان لكم منحنيه، ماشي كي تروحوا نفدات كبار تولي تبان لكم خطوط مستقيمة. كما راكم تشوفوا مانيش ندير نفدات كبار، راني ندير juste نفدات صغار. يا الله، هاد la commande جاتني rapidement، donc درت حاولت ندير غرز تسمح لي انه نربح الوقت، parce que عندي فقط 6 ساعات لازم نوجدها فيها قبل ما مولاتها تروح. Donc اختاريت ان ندير la peinture وندير la dentelle، نقص على روحي، و l'écriture درتها بخط واحد، ما درتش l'écriture اللي تكون عامرة كيما مداري. خطراتش les commandes يجوك هكا ما تعرفيش منين جاتك. Donc وبزاف يسقسوني على هاد الكتان، والله ما نعرف اسمه، juste que هو قال لي مول الحانوت، قال لي خطره اسمه سوزدي والله اعلم. جايين تقابي تاوعو مخدومين نيشان، تما باينة بلي يخدموا به غرزه الحساب، يشبه شوية لل métis، ما فيهش les couleurs، فيه ال blanc blanc cassé، بزاف agréable، بزاف حلو في التطريز، خاصة هذا ال blanc cassé تاعه تحسيها حاجة تاع l'antiquité، شنقولوا حاجة من الاثار كي تخدمي، surtout كي تخدمي هذاك le vert kaki، le jaune، le rouge، هادو les couleurs يجو بزاف شابين فيه. Donc انا هاوليكم نكمله. كون عندنا خدمة كيما هكا وبين نقفلوها من بعد، متعاودوش تفهموا تعقدوا، فوتوا الخيط هاك بين الخيوط. وحده زوج، وهذه الثلاثة باش تامنوا بلي ما يسغوتش. Donc نروحو نقطع، نروحو دروك للشعر تاع المراة. غادي نخدم بلي فيه 6 فتائل. ما تغلطوش روحو ديروا cordon، parce que يمشي cordon، هذا اصلا هو خيط مبروم. تشوفوا شوفوا شحال فيه شعر باش تفهموا. ندي منه quantité، فوتها في البرا، شوية يغبن باش تفوتوه في البرا، ديروا له صابون ولا عفسه هكا. Donc نعقدو، فوتوه على صابون فطو يتشمع ويدخل لكم بالخف. راكم تشوفوا كيفاش هو عبارة عن فتائل. تشوفوا هو فتائل. Ça veut dire كنت تبغوا تخدموا به كيما هكا تمشطوه ينتحل normal. Donc نروحو للشعر تاع المراة. Donc نروح هنا هذا ال dessin تاعي. شوفوا انا غادي ندير صبعي، كاين اللي يديروا ما شوفوا انا غادي ندير صبعي وهو العلامة الاولى. شوفوا تضربوه هنا، خاطر خاصكم الشعر تخلوه طويل. Désolée، اعتذر على حركة تاع. شوف نتوما حدوا الطول اللي راكو باغيينه، c'est bon. ديروا صباعكم هكا، c'est bon. دروك انا نعاود نولي عند هادي اللي بديت فيها، ايا ونكوديها هكا، voilà هكا باش ما تزغدش. نعاودو واحدة اخرى، نروحو petit peu هنايا شويه. هذا راه عندنا هكا، هذا تاني نجيبه هنا معاه. هيا وندخل هنا، نعاود نولي وين، شوفوا مليح، نعاود نولي قبله. Donc ونجو لهنا نزيرو عليه، نعاودو واحدة اخرى تاني، نروحو مور الاخر. Donc ونجو هنايا قبلها ثاني، نبقاو نخدمو هكا. Donc انا كملت هذا اللي هنا. دروك هنايا عند هنا le trait منا غادي ندير له ملء كيما هادي. شوفوا هنا كي راني دايرة، راني معمره. شوفوا هنا راني معمرتهم هاك، تقضبوا تعمروا لهاك ولهاك ولهاك، وتبداو تعمروا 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 تعمروا. Donc هنا شنو غادي ندير؟ غادي نرسم هاد le trait ونبدا. شوفوا اش ندير. نجي منه نروح لهنا le centre، من بعد هنا في le centre تاع راسها، ونعاود نرجع le centre ونروح منه ونرجع le centre ونبدا. ونخدمو دوما بالتناوب. باش يبان كشغل راهي دايرة شينيون، راهي دايرة مشطه، كشغل كما قلت لكم نخلقوا حركة في الشعر. مرات هاد الزيادات يغبنوا تاع كما راكم تشوفوا. Donc منا ندير كيما درت منا. Donc انا كملت voilà les deux côtés. Donc هما كاينين اللي يربطوه لهنايا زعما فوتو يتفيكسا لهم، بصح انا ما لقيتش على واش النتيجة à part انك تمشطيه وتعاودي تربطيه. تما كاين علاه تربطيه، بصح هكا ما فهمتش علاه نربطه، ما غاديش نحله، ما غاديش نقصه من التحت. Donc شندير انا déjà كنت كاين واحد الفراغ هنا وهنا، donc نجيب من هنا ونجيب من هنا، ندير البرا هكا ونجمعهم في رحبه. ها هي قلنا برك راهي تبان، puisque انا مانيش نحسها بلي راهي تبان. Donc هكذا راني باغياتو هكا، ولا باغينا هادي دايرة مع هادي. قطعنا هذه، شوفوا هذه التالية لازم تجي من تحت، شوفوا كيفاش ديروا تخبوها من تحت كيما هكا، نكونوا خدمنا الشينيون تاع العروسة تاعنا. كاين اللي بغوه بزاف مضوق، كاين اللي بغوه مطلوق، شوفي انت واش راكي باغية ديري، شوفي انت الطريقة تاعك. Donc المهم وريت لكم كيف تخدموا، الامور الاخرى تبقى عليكم. زعما كي تمانيبيليو الشعر تحكموه كيما هنا، هذه شعر راهي من شوية رايحة من هنا، نردوها منا نزيروها بالخيط. تبغوا تزيدوا يعني حركة في الخيط تاعكم، voilà ها الشعر راهي واجدة. تبغوا تزيدوا des perles، تبغوا تزيدوا عفايس منها في الشعر، نتوما واش تبغوا. Donc بدلت البرا درت الكيكه، غادي نجيب جوهر هكا blanc نديرها باش ندير واحد الحركة، يعني الحركات هي اللي تخلي تكاموفلي les défauts، تزيدي من الجمالية تاع الشيء. فاتت مزيان، خفتها ما فاتتش. Donc نشوفوا هاي c'est bon نزيد، لازم ندير دوكا خاطرش ما بدلتش la couleur تاع الخيط، يعني ندير blanc mais ما بدلتش la couleur تاع الخيط، donc خاصة يبان شبيب. Donc صايب تبقى نلبس ونبدل ال costume وتكون كاملة.